عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. الوصفه ديال اليوم اللي غادي نقدم معكم نديروا الحوته في الفران. ودابا هذه هي التشرميله ان شاء الله اللي غادي نشرملوا بها الحوته ديالنا. عندنا واحد 3 فصوص ديال الثوم، عندنا واحد العلبه ديال الشامبينيون، عندنا الربيع صبر ومعدنوس، عندنا العصير ديال نص حامضه، عندنا العطريه نديرو فيها الكمون والتحميره والملحه، وعندنا شويه ديال القمرون، وغنضيفو عليهم شويه ديال زيت العود. هانتوما واحد 2 معالق هكا كبار ديال زيت العود. غادي نخلطوا دابا التشرميله ديالنا هكا مزيان، نحطوا العناصر كلها. هانتوما عندنا الحوته ديالنا هي من بعد ما غسلناها مزيان فلحتها على هذا الشكل هكا. ناخذ هاد التشرميله هذه كلها، نحاول انني ندخلها في الحوت لداخل، الحوته ديالنا لداخل بحال هكا. هانتوما بهاد الطريقه هذه. تجي الحوته على هاد الشكل هكا. انا نوريكم نتوما اللي بغى يشدها بلي كوردون، اللي ما بغاش انا بلا ما نشدها، يعني غير هكا نحاول عليها هكا نغطي. وهذا شويه ديال لاصوص اللي بقات لينا هنا، هاد لاصوص اللي بقات لينا نحاول انني نضيف عليها شويه د الهريسه. الهريسه كتبقى اختياريه، شويه د الهريسه، وغادي ندهن بها الحوته كامله. هانتوما كامله نحاول انني ندهن الحوته هكا كلها كما كتشوفوا. نحاول نقلبها بحال هكا، عاوتاني ندهن كلها الشرميله كلها هكا. هكا غادي نشد هاد لي طرونش ديال الحامض، نحاول انني ندخلهم في الحوته هكا. كما كتشوفوا دابا غادي نخويو عليها واحد نص كاس ديال الزيت بلديه بحال هكا، نص كاس، غير نص كاس صغير ماشي نص كاس كبير. ونرشها بشويه ديال ازير من الفوق بحال هكا، ازير محكوك صافي. ما ندير ليها لا ما لا حتى شي حاجه، يعني نحاول انها هي طيب في ديك لاصوص اللي غادي تطلق فقط. غنغطيها دابا بورق الزبده وندير عليها بابي الومنيوم وندخلوها للفران مده غير 25 دقيقه فقط. الفران يكون شاعل من الفوق ومن التحت مده 25 دقيقه. دابا من بعد ما دخلنا خوتي الحوته ديالنا للفران، نقدم معكم واحد الشوربه. غنصايبوا لكم واحد الشوربه بالحوت، ولكن المرحله الاولى غادي نصايبوا بعدا المرق. فاش غادي نطيبوا الشوربه ديالنا، المرق هانتوما ناخذوا كامله وغندير واحد شويه زيت المائده، زيت عاديه ديال المائده. غنضيف عليها واحد البصله، نضيف عليها ورق سيدنا موسى، ندير واحد خيزويه هكا كبيره، نخليها تشحر. فهمتي نشحر معكم شويه البصله بحال هكا. غادي نضيفو عليهم قزبر ومعدنوس بحال هكا، ندير لهم غير بحال هكا. وغادي نضيفو القشور ديال القمرون. هانتوما كتشوفوا القشور ديال القمرون
بحال هكا نضيفوهم. نديرو واحد معلقه ديال مطيشه د الحك بحال هكا، معلقه وشويه ديال الملحه، شويه ديال الملحه هانتوما. وغادي نروي بالماء سخون، ندير الماء سخون وغادي نخلي هذا الشيء يطيب، نخلي هاد العناصر كلها طيب مزيان، ونرجع معكم نوريكم تتمه المراحل. دابا غادي نقدموا معكم الشوربه ديالنا. عندنا هنايا في الكاميله درنا واحد المعلقه ديال الزبده، غادي نضيف عليها عندنا هنا واحد شويه ديال القمرون، عندنا شويه ديال الكالامار، عندنا الفطر الاسود، عندنا الفطر المعلب، ولا كان فطر ماشي معلب افضل غيكون احسن. انا غادي ندير هاد العناصر كلها تشحر. وعندنا واحد شويه ديال السده ديال الدجاج، هذا كيبقى اختياري، يعني اللي بغى يديرو، اللي ما بغاش ما يديروش. سده الدجاج مقطع طريفات صغار، مكعبات صغار. غادي نخلط هادشي كله يتشحر مزيان. دابا غادي نضيفو الشعريه ديالنا، نديرو نص حامضه معصره، وغندير شويه ديال التحميره وشويه ديال الملحه وشويه السكينجبير وشويه ديال البزار، غير شويه شويه. وما نساوش اننا ما نكثروش من الملحه. وغنضيف واحد جوج معالق كبار ديال لاصوص، جوج معالق كبار ديال لاصوص الصوجا. الاحسن صوص الصوجا تكون ديك اللي خاتره. دابا غادي نخلي هادشي كله يتشحر. هانتوما كتشوفوا من بعد ما تشحرات العناصر ديالنا كامله. دابا غادي ناخذ المرق اللي وجدنا بالخضر والقشور ديال القمرون، غادي نحاول انني نصفيهم على الشوربه ديالنا بحال هكا كامله. هادشي كله نخوي هانتوما، نحاول انني نبرك على هادشي كامل كله. هانتوما المرق ديالنا كيجي. دابا غادي نخليوها طيب مده غير واحد 15 دقيقه. ما نحاولوش نطيبوها بزاف لان كلشي فيها يعني ماشي شي حاجه صعيبه في الطياب، لان الكالامار قد ما خليناه يطيب بزاف قد ما كيزيد يقصح. يعني غير مده واحد 15 دقيقه. وغادي نرجعوا ندوروها معكم بواحد المعلقه ديال الطحين ومعلقه د مايزينا ونقدموها معكم. المهم انا غادي نطبخ ونرجع معكم باش نوريكم الطريقه باش ندوروها. هانتوما من بعد ما طابت دابا انا غنوريكم كيفاش. حاولت انني ناخذ معلقه ديال الطحين ومعلقه د مايزينا، يعني معلق ماشي يكونوا عامرين بزاف، غير شويه. واللي ما عندوش مايزينا بلاش، يعني ممكن دير غير حاجه واحده، يمكن لك دير غير الطحين. هانتي تخلطوا بحال هكا ونضيفوه على الشوربه ديالنا بحال هكا شويه شويه. هانتوما صافي باش تجينا لاصوص خاطره. هانتوما دابا نخليها تطبخ غير واحد 5 دقائق صافي ونطفي عليها. بدات
هانتوما كتشوفوها كي كتجي، هانتوما لاصوص ديالها كي خاطره، هانتوما كتجي بنينه بزاف ورائعه. تبعوا غير المراحل اللي قلت لكم، ولا قسما بالله حتى كتجي واعره بزاف. وهذه هي الحوته ديالنا اللي شرملنا، الحشوه ديالها حتى هي رائعه. مع شويه هانتوما المريقه اللي قلت لكم ما ديروش المريقه، هي طلقات هي الماء، هي لاصوص ديالها، هي طابت غير في المريقه ديالها. حاولنا نزينوها بشويه ديال القمران، وتزيين كيبقى على حساب كل واحد. وصوتيت شويه ديال البروكلي وشويه الكالامار حتى هو صوتيته. وهذا هو الوجبه ديالنا اليوم، نتمنى انها تعجبكم وبالصحه والراحه. وما تنساوش انكم تبارطاجيو معايا وديروا لايك وتشاركوا معايا في القناه.